اليوم غنعاود لكم واحد القصة اللي وقعت نهار الاثنين هذا اللي داز، ديال واحد الدري عنده 16 عام مغربي، اللي كان سبب ان واحد ال pilote روسي ولا بيلاروسي خدام في الخطوط الملكية المغربية يتوقف لمدة اسبوع حتى يقرروا اش يديروا معاه. نهار الاثنين كتب لي هاد الدري اللي سميتو احمد نزار مع 2 العشيه، وصيفط لي واحد story ديال هذاك ال pilote الروسي فين partagé واحد الفيديو ديالو في مطار ديال العيون، وداير فوق الفيديو Western Sahara، زعما الصحراء الغربيه. يا ودي راه عصبني، وراه كتبت ليه قلت ليه بلا خصو يحيدها ديك الصحراء المغربيه، بما انه خدام الخطوط الملكية المغربية راه خصو يكون ادرى بهذا الموضوع هذا، زعما ما يمكنش ما يكونش عارف. دازت واحد نص ساعة هو يجي عندي احمد نزار قال لي راه داك ال pilote الروسي بلوكاني، وباش كملها وجملها داير العلم ديال هذوك اش كيسميهم هذاك المنظمة الانفصاليه، ديال العلم ديالهم. يعني ما يمكنلكش انت تعرف ديك العلم الا اذا انت مشيتي قلبتي عليها، donc انت déjà قريتي هذاك العلم ديال اينا منظمه. هو يتفرقع نزار قال لي غتمشي غتهضر معاه بالادب، عافاك دير لي، قال لي هكا دير لي خاطري، سير هضر معاه وقول لي اودي حيد داكشي. داكشي اللي درت، مشيت عنده بالادب قلت ليه hi ماكسيم، ها هو ال message اللي يمكن لكم تشوفوه، بالله خصو يحيد داك العلم وخصو يحيد داك story. ما كانش 5 دقائق رجعت لقيتو بلوكاني تا انايا، وانا نرجع عند احمد نزار قلت ليه راه بلوكاني تا انايا. هو يرجع، انا صافي قلت بلوكاني صافي، حيت ما بانش لي زعما شي حل. هو قال لي غنمشي غنديكلاري به. هو مشى جمع الدراري صحابو، ما بيهم بزاف اللي كيتبعوا الطيران صغار، 16 15 17 عام 17، ماشي حتى الباك، جمعوا كاملين مشاو هضروا. هو مشى هضر بعدا مع الصفحة الرسمية في انستغرام ديال الخطوط الملكية المغربية بلا بغا يديكلاري به. وراها مشاو عند شي دراري اخرين اللي عندهم الباجات ديال الطيران بالدارجة في انستغرام، وهما بارطاجاو داك ال post بلا راه شنو دار وها شنو دار. الصباح غيجيني واحد الخبر ديال ان هذاك ال pilote الروسي نهار الثلاث وقفوه لمدة اسبوع تيشوفوا اش يديروا معاه. وهذا الدري احمد نزار كان غيهدر بالفرحه. حاجة زوينة في هذا الشيء كامل هو ان احمد نزار ب 16 عام كانت عنده ديك الحرقة على بلادو وديك الوطنية اللي خلاته يدافع عليها بشراسه. وهذه عبره صغيرة حنا كمغاربه اننا ما نكبروش الشان بزاف الناس البرانيين، حيت هذا خدام عندنا كياكل ويشرب عندنا، وشو شنو دار؟ حيتاش في عقلو تيقول بالله انا فوق منك، عليه عندي الحق نفرض العقلية ديالي والفكرة ديالي عليكم نتوما في بلادكم بالطريقة ديالي. وسير دابا ضربك شي تبحيره في العيون.